أعزائي المشاهدين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله تكونوا في ألف خير. ولدينا في اليوم فيديو جديد، وهو عن مقاطع في حديقة الحيوان. أتمنى أن يعجبكم الفيديو. شاركونا رأيكم في التعليقات، وأيضا اعجبوا في القناة واشتركوا، لا تنسوا أبدا. أعزائي المشاهدين، زيارات كثيرة قد تحولت إلى حوادث لم تكن متوقعة أبدا، لكن تابعوا الفيديو وسوف يكون إن شاء الله يعجبكم. من الطفل وحاول مهاجمته من خلال زجاج، ووفقا لأبيه فإن الطفل الصغير الذي يدعى آدم تعب وجلس موجها ظهره للأسد، ولبعض الوقت لم يلاحظ ما كان يحدث لأنه كان يجلس على هذا النحو. ولكن عندما استدار الطفل وراء الحيوان المفترس لم يكن خائفا، بل وجد بعض الاهتمام وبدأ يفحص محاولته في صراخ وضحك. أصدم بشجاعة هذا الطفل، ولكنني أعتقد أنه لم يكن يفهم ما كان يحدث أو إلى من كان ينظر. حدث آخر وقع في الولايات المتحدة الأمريكية في 28 مايو عام 2016. اضطر عمال حديقة حيوان سينسيناتي إلى إطلاق سراح حيوانات الغوريلا، ولكن طفل يصل من 3 سنوات صعد فوق الحاجز وسقط في الممر المائي، ولم يصادف سوى ذكر الغوريلا الذي يدعى هارامباي ويزن حوالي 180 كيلوغرام. ووفقا لشهود العيان أفادوا بأن الغوريلا بدأ في سحب الطفل الذي كان يصرخ، وبعد 10 دقائق أطلق النار على الغوريلا من قبل موظف حديقة الحيوان، لأن خبراء الحيوانات قرروا عدم استخدام المادة الناعمة لأنها لن تعمل على الفور. ونتيجة للحادث أصيب الطفل، لكنهم لم يعرضوا حياته للخطر. ولكن هذا الحادث أثار الكثير من الضجيج في مجتمع الدفاع عن حقوق الحيوانات، حيث تعارض العديد من النشطاء بشدة مع تصرفات عمال الحديقة، قائلين أن الغوريلا لن تسبب أي ضرر للطفل. في البرازيل تبين أن هذا الحادث كان أكثر رعبا بكثير من الأحداث التي سبقت. في أغسطس عام 2014 تعرض شاب يصل من العمر 11 عاما إلى الهجوم من قبل النمر، حيث أنه بعد الإذن من الأب تسلق الشاب المنطقة المحظورة وحاول إطعام النمر قطعة من اللحم، ولكن بدلا من أخذ اللحم قرر النمر أن يأخذ يده. وبعد أن أطلق سراح الشاب من بين مخالب الحيوان المفترس، كان على العاملين الصحيين والأطباء بتر يده بسرعة. العودة إلى روسيا. وقع هذا الحادث في مارس عام 2016، حيث تعرض طفل للهجوم. موظف حديقة الحيوانات جلب الحيوان المفترس مع رابطة العنق التي يمسكها في يده، ولكن لسبب ما الطفل الموجود في مكان قريب منها لفت انتباه الحيوان واندفع إليه لمهاجمته، ولم يكن الموظف لديه القوة للرد على هذا السلوك العدواني، حيث أن الحيوان أمسك برقبة الطفل. ولكن لحسن الحظ كانت الملابس الشتوية التي يرتديها الطفل قادرة على تأخير الهجوم. بعد ذلك بقليل جاء عمال حديقة الحيوان لمساعدته. في أوماها بالولايات المتحدة الأمريكية شاهد الوالدان وابنتهم صغير حيوان الغوريلا الذي بدأ يضرب صدره كما تفعل الرئيسية الكبار، مما يدل على قوتهم وتفوقهم. وبعد رأى حيوان الغوريلا تلك الطفلة هرع إلى الزجاج لإخافتها بقوة، وبعد ضربة قوية على الزجاج تسبب في كسرها، وبالتالي أصبح الزوار خائفون وغادروا حديقة الحيوان على الفور. القرود تتصرف بغباء تام، وعلى سبيل المثال في واحدة من حدائق الحيوان في الصين كانت الأم وطفلتها يقومان بتغذية القرد، وبعد ذلك تلقت الطفلة الصغيرة ضربة قوية على جبينها من قبل الحيوان الأليف، ثم سقطت وبدأت في البكاء بشدة. في البداية بكل سرور كان القرد يأخذ الطعام من يد المرأة، ولكن عندما أخفت يدها لإخراج الطعام لثانية واحدة غضب القرد وقام بفعلته الغريبة التي سوف تجدها مضحكة كثيرا. والآن لدينا حالة أخرى في روسيا. وقع هذا الحادث في فولغوغراد، حيث أصيب طفل عمره 7 سنوات في الفخذ من قبل المهر الصغير الذي يقف في الإسطبل. وعلى الرغم من علامة تحذير مسبقة، إلا أن الطفل فتح البوابة بطريقة ما، وبعد أن تعرض للعض من قبل المهر فقد الطفل الكثير من الدم، لكنه نجا. ولكن مرة أخرى حدث هذا الأمر بسبب عدم مسؤولية الوالدين. دعونا نبدأ مع القصة التي حدثت في أبريل عام 2016 في باراناويل. في ذلك اليوم قررت فتاتان الدخول إلى حديقة الحيوانات التي كانت في ذلك الوقت مغلقة، ثم بدأوا في مضايقة نمر. واحدة من الفتيات كانت قريبة جدا منها، وبالتالي فإن الحيوان الغاضب أمسكها من سترتها وسحبها في محاولة لإعاض ساقها، ولكن لحسن الحظ تم إنقاذ الفتاة وبقيت على قيد الحياة. ولكن الصدمة الجسدية والنفسية سوف تذكرها بما حدث لفترة طويلة جدا.
هناك حالة أخرى وقعت في قرية تارا بأوكرانيا، وكان في نهاية شهر مايو من هذا العام شاب يصل من العمر 13 عاما تعرض للخدش في يده من قبل اللبوءة، حيث اقترب الشاب من القفص وبدأ يقول شيئا للحيوان، وبعد أن مد يده إلى اللبوءة خارج الشبكة أمسكت بيده دون تردد، ونتيجة لذلك حصل على خدش عميق في يده. الشاب اقترب من اللبوءة أكثر من اللازم، وبالتالي استفزها للهجوم. في المقام الأولية هذا الحدث الذي وقع إنه يبدو مشابه لما حدث في دبي، وهنا حاول الأسد أيضا مهاجمة طفل صغير، ولم يتم حفظ مأساة الطفل إلا بالزجاج، لأن الطفل عندما استدار ونظر في عيون أظهر الحيوان المفترس أسنانه، وسرعان ما ركض نحو الزجاج الوقائي. العمال في حديقة حيوان من الجيرة اعتقدوا أن الأسد لن يفعل شيئا خاطئا، ولكن شيء ما يخبرني أن الطفل صغير لعبة غير ملائمة تماما لمالك الغابة